Yeah، كارفي العراقي، رباش العراق دكر. Yeah، كان ترى تحيي فتحت الحرب ولعب مش عندي، السهولة يقلبها الجعلم. جنون كاتبني عصب اغتيالات على شقك، يلا اخترت جنون جنون حتى وصلت الفنون. شغلي بطل يدقون بيه ويلزقون، راجع دايس على كل طفل على كل حدود، كل واحد عمره 14 سنة وعلي يتعقدون. نرجع وين نقول فيفا ساطين، فيفا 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 كاربه، فيفا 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 كداشي، فيفا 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 سكيورتي، فيفا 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 اسو، فيفا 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 جريح، فيفا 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 روما، فيفا فيفا شيطان، فيفا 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 هاون، فيفا فيفا شياطين، فيفا فيفا. حياهم والله حياهم. يلا نشوف ياسم ابيكم يغني بهالمستوى وبهالنبره وبكل هالكلمات ومثل هالهندسه. يلا وروني شطارتكم، اسمع بعد ما نكمل. يبقى اسمك روبا بين اسمها مثل العالم. يلا يا حياتي سجل، انا بابا طالبتها حتى باب الحرب ولا خل كل واحد يسب دم. هذا اول دس وانت تسوي خليه يلا صم. يلا بشوف شطارتكم مستواكم وقوتكم وقربكم، لكنكم لو مستوى حتى لكم ضحك من الهوا مثل صوت الحين القوة حتى سميكم بالجاد عيب برا يا لا برا الساحة. يلا برا كيش ما بالراب تزعلون تحلون بالفلوسات ضاغطين عبارة عن مجموعة عصابات، كل واحد من جروب يجي تحت شعارات. انا كانت شهرتي بطلع عبر المحافظات، اتذكروا اسم كارت على راسكم وطبع لا تتحول انت زي لا تقص قطع دمره بتحسب برقم وانت واقع. هذا بس كل واحد فيكم احس صرع. يلا خليك كمل اسمع، يلا خليك كمل اسمع، يلا خليك كمل اسمع. داخل كل بيوت الراب طالع سور والي ابحث برضو امكم تلقي واحد من جهالي. يعني لما انزل دس فقد عقلي مو براسي. لا تحزن يا حبايب لاني تاركلكم هديه، زمان الحروف اسبوع بتراز راح اطلع لكم ضعف شخصية. هذه هي العادة اللي تكتسبوها من الولادة. من قال كارثة تطلع باحتزاء قائد اختيار تحت ريس وجهك دفاع. صدقني عادة اجي قتلكم لا صدقني بلا سمع اسوي زلزال. كان جايكم يا احداث صابية العراق راح ادوس على بطل على كل ابن محاق. اغتيالات يجيك من جلاق، هذا اخر تحذير وتخلى عن الاخلاق، هذا اخر تحذير وتخلى عن الاخلاق، هذا اخر تحذير وتخلى عن الاخلاق. يعني بشرفكم تتحدون هيك مستوى بالدسات؟ لاحظوا الكلمات كلها، لا تجيب الطاري عرضكم ولا تجيب الطاري امهاتكم ولا اخواتكم. لك زين انت شنو؟ انت حيوان تحيوان بروحك يعني. فكر من البداية على منو تنزلون نزلوا. بيس.